السلام، غادي نشارك معكم اليوم بيتزا بحجم عائلي بواحد العجينة اللي ساهلة والحشوة اقتصادية جدا، والأهم أنها كتجي لذيذة ما تشبعوش منها. تبعوا معايا الفيديو للأخير. إلا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة مرحبا أو ألف مرحبا، اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوكم الجديد ديالي. وندوزو للمكونات. عندي 2 كيسان ديال الدقيق ديال القمح ولا دقيق الفينو. انا درت القمح العادي، ودرت 3 الكيسان ديال الفورس ديال الدقيق الابيض، ودرت معلقه صغيره ديال السكر سنيده، معلقه صغيره ديال الملح على حسب الذوق، معلقه كبيره ديال الخميره فوريه او الخميره المعجونه على حسب الجو، وعندي معلقه صغيره ديال الثومه غبره، وعندي معلقه صغيره ديال الزعتر. هاد العجينه كتجي لذيذه بهاد المكونات اللي ذكرت لكم فيها رغم البساطه ديالها. وعندي 4 كاس ديال زيت الزيتون اولا زيت المائده، وعندي ماء دافئ للعجن. الا كان الحال بارد ديروا ماء دافئ، كان الحال سخون كديروا ماء عادي. صافي درت هنايا الكاس ديال الماء دافئ، الكاس الاول. غادي ندير داك الزيت، يعني زيت الزيتون من الاحسن الا كان زيت الزيتون كيتواتى مع البيتزا. نحاول نضرب هكا مزيان بيدي باش تذوب ديك الخميره ودوك المكونات كينسجموا، وعاد غنضيف الكاس الثاني بالتدريج. العجينه ديال البيتزا كيف ما كتعرفوا كتبغي تكون هكا خفيفه، ما تكونش قاصحه. صافي كنخلط مزيان. تقريبا دخلت فيها 2 كيسان ديال الماء دافي، وغادي نضيف في الاخير واحد تقريبا 2 معالق اولا معلقه ديال الماء على حسب النوعيه ديال الدقيق. الاهم ان العجينه كتجي هكا شويه كتلصق في الايدي، ما كتجيناش العجينه قاصحه. وكنبقى نخبط فيها يعني غير بيد وحده، ما كتحتاجش يعني الدلك بزاف. كنبقى نخبطها غير بيد وحده كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. هذا العجينه راه كتلصق في اليد. كنديها ونجيبها حتى كينسجموا ليا المكونات كامله، وكتولي على هذا الشكل هذا. صافي غندهنها بشويه ديال الزيت اللي كتبقى ليا هكا في الكاس. غادي نرجع نضيف واحد شويه. صافي وغادي نغطيها في واحد المكان يكون دافئ من الاحسن باش دغيا تختمر. الا كان الجو بارد غادي ندوزو نحضروا الحشوه اللي ساهله، وداكشي اللي متوفر عندي في الدار فدرتو معاكم. درت غير بصله، البصله والفلفله خضراء. درت 2 بصلات كبارات، ودرت 2 فلفلات. درت الملحه شويه د الابزار وزيت المائده، وديتهم يتشحروا غير يدبالوا هكا، ونطفي عليهم البوطه. جانبا عندي هنايا لاصوص. بصراحه عندي هنا صوص واجده، ضفت ليها باش نسمها وتجيني لذيذه. ضفت ليها شويه ديال الزعتر، وضفت ليها واحد راس معلقه ديال الهريسه باش كتجيني هكا بنينه. وغادي نضيف واحد راس معلقه ديال الملحه باش كتجيني هاد الصوص هادي لذيذه. صافي تقريبا هادو هما المكونات. وفي الاخير غادي نضيف الطون والفرماج كيف ما غتشوفوا في الفيديو. هنا العجينه ديالتي راها اختمرات، كذلك الحشوه راها طابت، والعجينه خدات حقها في الخميره. ضروري العجينه ديال البيتزا كتبغي تختمر. شوفوا معايا تبارك الله راه جات ناجحه كلها فقاعات، واخا غير بالدقيق ديال القمح العادي. ما درتش فيها انا الفينو، الا بغيتو ديروا الفينو فممكن. صافي هنا من بعد ما اختمرات كنفرغ منها هذاك الهواء اللي فيها، وغادي نخدمها هكا بالقليل اولا نستعمل بالقليل من الدقيق، وغادي نسرحها بالمدلك. ما تنساونيش الا وصلتوا لهنايا، ما تنساوش داك اللايك. جزاكم الله كل خير. الى كتعجبكم هذه القناه فما فيها باس خليو لي واحد البصيمه وشي تعليق زوين بحالكم، واشتركوا الى كنتم ما مشتركينش. صافي غادي نسرح هاد العجينه ديالتي، غنسرحها كامله اولا نتوما كتقسموها على 2، يعني 2 كرات، وكل كره سرحوها بوحدها، يعني لكم الاختيار. انا في الاول سرحتها كامله بهذا الشكل هذا، وكترقوها شويه لانها مازال كتنفخ. الا كتبغيو البيتزا تجيكم رقيقه فرقوها. غادي نجيب لاطه ديالتي، غادي ندهنها بشويه ديال الزيت بهذا الشكل، وغادي ندير عليها العجينه كامله. يعني غادي ناخذ العبار، غادي ندير عليها العجينه، ومن بعد راه غادي نقطع على حساب الحجم ديال الطاوه اولا ديال اللاطه.
بهذا الشكل هذا. نحاول هكا نسرحها مزيان ونقادها، وغادي نجيب القطاعه ديال البيتزا وغادي نقطع هكا من الجناب بهذا الشكل هذا. وتبقى ليا تقريبا نصها غادي نحتفظ به في السلوفان، وغادي نديرو في واحد اللاطه اخرى. صافي هنا كنتقبها هكا بالفرشيط، وغادي ندير الصلصه اللي شاركت معكم. تقدروا تصايبوا صلصه هكا منزليه. انا صراحه كنت مزروبه ولادي بغاو البيتزا فجبت غير الجاهزه لضيق الوقت. صافي دهنتها كامله بهذا الصوص وسرحت عليها الحشوه. ما كاين ما اسهل منها. الا عندكم الفلافل هكا بالالوان، الذره معلبه، اي حشوه كتقدروا ديروا، لكم الاختيار. وغادي نجيب واحد العلبه ديال الطونه ديال الزيت، غنحاول هكا نفتتها هكا من الفوق. هاد العلبه ديال الطونه راني قسمتها على جوج، يعني درتها في الطاوه ودرتها حتى في الطاوه الاخرى. وغادي ندير الفرماج وعاد غادي نشعل الفران. يعني في هذه المرحله باقا ما شعلتوش، باش انا تعمدت غير باش شويه تزيد تختمر واحد 5 دقائق اخرى، باش كتجينا البيتزا ديالتنا كتجينا زوينه، وكتجي داك العجين ديالها كيجي رائع جدا كيف ما غتشوفوا. صراحه غير طبقوا هاد البيتزا راه كتجي ناجحه 100%. صافي العجينه الثانيه كيف ما شفتوا راه سرحتها في طاوه اخرى، وبنفس الطريقه بنفس الحشوه بنفس الشكل. يعني درتهم بالجات يعني بحال بحال تقريبا. وهنا من بعد ما طابت ليا الطاوه الاولى، هذا هو الشكل ديالها. الصراحه ما كاين مسهل من هاد البيتزا هذه. هاد البيتزا اللي كتسرحيها على اللاطه كتجي عمليه وما كتاخذش وقت كتير، عكس البيتزا الاخرى اللي كديروها هكا فرديه. الصراحه هذه انا جاتني حسن، والوقت يعني ما كتاخذش وقت اللي كتير. صافي قطعتها هنايا مربعات بهذا الشكل، وكتجي مقرمشه وهشيشه في نفس الوقت، حيت دخلت فيها الدقيق ديال القمح فكتجي لذيذه وفيها واحد القرمشه والهشاشه في نفس الوقت. اما البنه فكتجي بنينه. انا كتعجبني الحشوه ديال الطون كتجي لذيذه. وحتى العجينه نسمناها بالبودره ديال الثومه والزعتر، حتى هي كتعطيها واحد اللذه اللي زوينه بزاف. جربوها لوليداتكم ما تردوش. الا بغيتوا المقادير فاكتبوها ليا في التعاليق باش نكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنشكركم بزاف على حسن المتابعه. اي وصفه بغيتوني نشاركها معكم مرحبا على الراس والعين، خليوها ليا في التعاليق. شوفوا معايا العجينه من الداخل كيفاش كتجي، راه كلها فراغات، دليل على نجاح العجين. والاهم انها كتخرج لنا كميه اللي وفيره. جوج ديال لاطات تبارك الله راه كيخرجوا الخير والبركه. وفي اخر الفيديو راه شاركت معكم حتى الطاوه الاخرى اللي خرجت من الفران. غادي تشوفوا معايا يعني شحال خرجت ديال البيتزا. كنشكركم بزاف على حسن المتابعه، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم بحول الله. الى اللقاء الى فيديو قادم. السلام عليكم.